واحد لا بغى يرفع برقية، أبنصحه قبل الفجر بساعة، الثلث الأخير من الليل فوق تضبط أموره. صحيح، ارفع برقيتك فوق. يا سلام، المخاليق هذولي لا يردون مرض ولا يردون موتا عن أنفسهم، لا عندهم لا نفع ولا ضر. خلك مع ملك الملوك فوق فوق، وهو بلا قال واحد انت وظف، قال ضبطها مع الراس الكبير، ضبطها مع الرب الكبير سبحانه وتعالى. كل شاعر عنده إحساس وإبداع وشعور، كل شاعر عنده إبداع وإحساس وشعور، ودي إنه يكثر الشعر، يكثر المدح في، يكثر الشعر في مدح الملك. كل شاعر عنده إبداع وإحساس وشعور، ودي إنه يكثر الشعر في مدح الملك. الملك علام الأنفس وما تخفي الصدور، خالقي جل وتعالى وخلاق الفلك. أطلبه واسجد سجود يزيد النور نور، قبل أذان الفجر وسط الدجى لا من حلك. ويا ضميري يوم شفت الفتن مثل البحور، وش جوابك فالنهاية على من يسألك؟ والجبال تسير يوم السماء معها تمور، وكل مخلوق بماضيه في دربه سلك. وانت يا الإنسان تنغر في دنيا الغرور وتسبق الأحداث، سبحان ربي معجلك. من كفل رزقك وغذاك في 9 شهور كاتب مفلوح عمرك ورزقك وجلك. يا سلام يا سلام، ترسم أحلام الطموحات في سن الزهور، وخالقك من قبل تخلق رسم مستقبلك. الله الله، واحتسب لا لجر لا صرت للمسلم تزور، وحاول أنك تواصله من قبل لا يصلك. التفرغ للعبادة تجارة ما تبور، أبرك من أشغالك اللي عن الله تشغلك. والأهل الأهل يبقى غلاهم كبير في الصدور، وتفتديهم دايم بعمرك وما تمتلك، فابشر به ساعة لا بدا يوم النشور يتبرى من قبل المخاليق أهلك. خل حملك في حياتك هو كبار الأجور، من قبل ياتيك بكتافه هل يحملك، وفي النهاية ساعة لا تلف ولا تدور، والجوارح يشهودك بقولك وعملك. احمد الله واشكره فلتكن عبدا شكور، وان ذكرته فرخا فالقسى ما يهملك، ولو قضيت العمر ساجد بتبقى في قصور، دون رحمة خالق الكون كل بهلك. سلام تسلم، بيض الله وجهك، ما شاء الله تبارك الله، اقول الله يسعدك، ما شاء الله تبارك الله، اي جمال يا ابو سيف، ما شاء الله.